شنو؟ الكلبوسي. وهلا سعدي. سجل كلامي تحت نمرية، كلمني خويا عامل بالعاني خلاني نعاني. يا وخيالي اسمي نساني مراهوش خلاني، وعلى سعدي بكلامه كلامي. الو الو، صباح الخير. صباح الورد. اقعد معايا لحظة لحظة لحظة. تفضل. باش تخرج الورقة توا لحظة. ورقة. الو oui. اقعد معايا اقعد معايا اقعد معايا، خذ ال numéro في يديك، خذ ال numéro في يديك. numéro شنو يا معلم؟ خذ ال numéro في يديك، خذ ال numéro في يديك، اقعد معايا اقعد معايا. انا numéro يا ولدي. اقعد معايا اقعد معايا. اي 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 شكون معايا؟ ال date. اي صحيت، اقعد معايا اقعد معايا اقعد معايا. الو oui، اهلا بيك، صباح النور، الكلبوسي معاك. كلبوسي. اي صباح النور. ورقة ورقتك هاي خارجه توا. OK OK OK. يا معلم ورقة شنو اللي تحكي عليها يرحم والديك؟ صباح النور، الكلبوسي معاك. مرحبا يا كلبوسي. يعيشك، اقعد معايا. اي عندك قوتي 17 17 17. اي اثنين. اي خارجه ورقتك، اي خارجه. سامحني، اعطيني numéro، مدلي numéro. ودي انا numéro يرحم والديك. تراك يا ولدي ال numéro، شكون معايا؟ تراك ال numéro، تراك ال numéro، انا numéro. ترى ال numéro ترى. يا ولدي لاباس في مخك. شد الصف شد الصف شد الصف. اللهم صل على محمد الصباح. يا ولدي شكون معايا؟ صباح النور. صباح الخير يا خويا. الورقة هاي قريب تخرج. انا ورقة يا معلم. ادارتنا هكاك اخويا، يلا غالب. عندك مضمون انت، عنده قد شهرين يخرج اليوم. OK لحظة لحظة. يا معلم يرحم والديك شكون معايا الصباح؟ OK عندك زيادة، عندك الزبله والخروبه. اي بالنسبة للزبله والخروبه. اي انا زبله وخروبه يا ولدي، يهديك ربي يا صباح المبروك. لا لا شكون معايا؟ مانيش مبروك، الكلبوسي خويا، الكلبوسي. يا كلبوسي راك غالط يرحم والديك. غلط في ال numéro. غلط في ال numéro يرحم والديك. نعتذر، الى اللقاء. في الامان، ربي معاك. الو اهلا بيك. مرحبا. اهلا بيك، الكلبوسي معاك. اش قايمني انت يا صباح توا؟ لازم واحد مخه في l'équipe nationale وانت باش تدور لي مخي توا صباح. انت شو كلبوسي؟ كلبوسي منين انت طلعتي يا صباح المبروك؟ سامحني، الورقة نتاعك عندها شهر. انا ورقة يا ولدي دي فك على باش تغلطني يا صباح، واحد قايم مازال قايم النوم. الادارة التونسية في خدمة المواطن خويا. يا ولدي يرحم والديك. juste حبينا ان خاطر باش نبعثوا لك équipe باش يحاول يزبر الخروبه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الصباح. يا ولدي يرحم والديك راك باش تغلطني راهو. اي ما هو عندك الزبله والخروبه مش خالصة خويا. يا ولدي انا عندي، يا ولدي خلينا رايدين، نخلوا الزبله وخروبه يا ولدي. اي باش نبعثوا لك équipe خويا باش معناها يحمروا الخروبه ويزبروها وكل شيء. باش يخمروا لي شنو؟ باش يحمروا لي شنو؟ الخروبه الخروبه. انا خروبه يا ولدي، الخروبه هي في تونس الخروبه. اي يا ولدي شبيك يا ولدي؟ ما هو عندك الزبله والخروبه خويا مش خالصة. يا ولدي خالصة، انا دخلني بعض يا صباح، دخلني فيها الزبله والخروبه انا يا ولدي. اي الخروبه الخروبه حبينا نسقيوها كل شيء نتلاهوا بها خويا خاطر ماهيش خالصة. والله العظيم ايش نقول لك يا خويا، والله ايش، لا اله الا الله. باهي خويا. الخروبه وين تاعك؟ يا ولدي يهديك ربي يا صباح. اسمعني انت ظهر لي فرق يلعب على الزبيب وانا مخي الصباح ما زلت كي قمت. شنو تحب خويا؟ تحب خروبه ولا الزبله؟ تو لا الزبله خلصتها، الخروبه ما زالت خويا باش نحيوها، باش نهزوها الخروبه. ايش يا خويا نحيها؟ وقتاش تجيو تنحيها؟ الكلبوسي معاك، قدم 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 قدم. نقدم. اي قدم. نقدم. قدم قدم. نحل الباب معناتها نتاع الدار، نقعد في وجهي. مد لك ال numéro، مد لك ال numéro. اللهم صل. غلط في ال numéro انا. الو. الو. غلط في ال numéro انا. غلط صاحبي غلط. نعتذر. باري خويا يرحم والديك الصباح، ويجي قال على الخروبه خلينا نرتاحوا منها. الى اللقاء. في الامان. الو الو الو. oui من هو انت؟ سي كلبوسي. سي شنو؟ الكلبوسي. وهلا سعدي. وهلا سعدي. سجل كلامي تحت نمرية، كلمني خويا عامل بالعاني خلاني نعاني. يا وخيالي اسمي نساني مراهوش خلاني، وعلى سعدي بكلامه كلامي. سعدي.